Donc, salam alaikum shabab qui m'a l'aida. Nous l'application numéro 6. La série des applications le chapitre des systèmes à servir. Concernant la section ou bien la filière sciences et technologiques mécaniques. Donc, je vois le système chinois. Donc, montrer que les deux schémas fonctionnels, et bien les schémas blocs, ils sont équivalents. C'est-à-dire que les fonctions de transfert sont les mêmes. يعني la fonction de transfert ديال هاد الشيما هي نيت نفسها ديال هاد الشيما. دونك باش نمونطريو كو هاد الشيما ils sont équivalents شنو غادي ندير غنمشي نحسب لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هادي اي لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هادي ونقارن بيناتهم. الا كانوا بحال بحال راه مزيان، يعني راه هادي هي نيت هادي مزيان. دونك باش نمشي نحسب لا فونكسيون دو ترانسفير الاولانيه ديال هادي شنو عندي واحد لا بوكل كي فيرمي ياك constituant من واحد الكومباراتور واحد الريغولاتور واحد السيستيم et un capteur. Donc signal d'entrée هو E de T, de sortie S de T. Donc la fonction de transfert هي S de T مقسومة على E de T. مزيان. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نابليكي ليكواسيون ou bien la formule de Bloch. La formule de Bloch اش كتقول لي؟ كتقول لي que la transmittance de la boucle fermée est égale à la transmittance de la chaîne directe مقسومة على واحد زائد la transmittance de la boucle ouverte. يعني la boucle ouverte elle est fermée, elle est هنايا ما مبرونشيش، يعني هنايا مقطوع. مزيان. ça veut dire quoi? ça veut dire que هاد epsilon كتساوي E de T. صافي. donc la transmittance de la chaîne directe هي شنو؟ هي K fois G. و la transmittance de la boucle ouverte هي K fois G fois F. donc H donc la formule اللي غنحصلوا عليها هي شنو؟ هي S de T على E de T est égal à K fois G على واحد زائد K fois G fois F. donc هذه هي la fonction de transfert ديال la première schéma. donc إلا جينا لهنا نفس الحاجة غادي نديرو، يعني لاحظوا معايا مزيان. هنا عاوتاني عندي واحد لا بوكل كي فيرمي نفس الحاجة، وهنا عندي ان سيستيم. هنا لا ديفيرونس اللي كاينه هنا سي كو هاد لو بوين دو بريليفمون ما كاينش ان كابتور اللي غادي ناخذوا لو غان ديالو، يعني هاد البريليفمون هاد لا سورتي دايزات نيشان دايزات ديريكسيونيل. donc E de T هي l'entrée و S de T هي la sortie. donc la fonction de transfert شنو هي S de T مقسومة على E de T. مزيان. donc اش غادي نحصلوا؟ علاش غنحصلوا دابا؟ تبعوا معايا مزيان. غنسميو هاد لو سينيال A de T ياك باش نمشي نحسب هاد E de T en fonction de A de T و S de T en fonction de A de T ونجمع بيناتهم وغادي نحصل على S de T على E de T. donc تبعوا معايا مزيان. الا جينا لهنا A de T على E de T c'est quoi? c'est la fonction de transfert de cette boucle qui est fermée. ça veut dire quoi? نفس الحاجة اللي درنا هنا. la chaîne directe هي K fois G fois F K fois G fois F مقسومة على la chaîne de en boucle ouverte donc K fois G fois F مضروبة هنايا في واحد زائد واحد. داكشي اش درنا بحال هكا. donc K fois G fois F على واحد زائد K fois G fois F. شنو بقى ليا؟ نمشي نحسب S de T على A de T كتساوي اوتوماتيكمون واحد على F. مزيان. باش نوصل لهادي اس دو تي على او دو تي شنو غادي ندير؟ غنهز هاد لو تيرم نضربو في هاد لو تيرم، يعني شنو غيعطيني؟ غنختزل ا دو تي غيعطيني اس دو تي على او دو تي نضرب في هاد لو ايتيغال هاد لو تيرم نضرب في هاد لو تيرم. دونك علاش غنحصل كا فوا جي فوا اف على واحد بلس كا فوا جي فوا اف مضروبه في واحد على اف. دونك واحد على اف بحال الا اختزلنا بهاد اف الفوق. دونك اش غيبقى لي؟ غتبقى لي نفس ليكواسيون. صافي. دونك اش غتلاحظوا معايا مزيان لا فونكسيون ترانسفير ديال الشيما الاولى هي نفسها la fonction de transfert ديال الشيما الثانيه. ça veut dire que هاد الشيما راه il est équivalent لهاد الشيما. هذا parmi les propriétés ديال لي شيما بلوك، يعني نقدر ناخذ واحد الشيما نعوضها بوحده اخرى اللي هي ايكيفالونت ليها، وهذا الشيء غادي نشوفوه ان شاء الله في لا بارتي 3 ديال لو كور ديال لي سيستيم اسيرو. جيسبر تكونوا فهمتوا.